السلام عليكم أخواتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة ندوجة ديليس. اليوم إن شاء الله غادي نبدأ معكم أول معسلة من تحضيرات شهر رمضان الكريم اللي هي الحلوى الشباكية. غنحضر معكم كذلك عسل منزلي ناجح 100%. كما كتلاحظوا معايا القوام ديالو كيجي ثقيل ورائع جدا لذيذ. هنا بالنسبة للحلوى الشباكية، فاليوم إن شاء الله كنقترح لكم وصفة من أسهل ما يكون، يعني حلوى جديدة، طريقة جديدة ديال التشباك. غادي تستفدوا منها، خصوصا الأخوات اللي هما يعني مبتدئات، وكذلك الأخوات اللي هما من دول يعني عربية شقيقة اللي بغاو يحضروا الشباكية لأول مرة. فإن شاء الله غادي تستفدوا من هذا الفيديو مزيان. كما كتلاحظوا معايا الحلوى كيفاش كتجي هشيشه وشاربه العسل مورقه كتذوب في الفم، يعني من ألذ ما يكون. اللون ديالها ذهبي، فعلا رائعه جدا. كنتمنى ان شاء الله تابعوا معايا الفيديو للاخير، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. اذا الان غادي نبداو بتحضير العسل. غنحتاجوا ليه 2 كيلو من السكر، يا اما غتاخدوا هذا السكر اللي كيكون على هذا الشكل هذا، او تاخدوا السكر قطع او سكر حبيبات، يعني بحال بحال. انا عندي ليمونه حامضه كنقطعها دوائر على هذا الشكل هذا، تكون شويه من حجم كبير، وعندي لتر من الماء غليان. بالنسبه لليمون فهو ضروري جدا في هذه الوصفه. اذا فهاد العمليه هذه يستحسن ان احنا نقوم بها بالليل هكذا، كنعطيو فرصه للسكر انه كيذوب يعني جيدا. هنا كناخذ طنجره كنوضع فيها هذا القالب ديال السكر، وكنبدا نصب عليه الماء غليان على هذا الشكل هذا. من بعد كنغطي الطنجره ديالي وكنخليه فوق يعني شي مكان هكذا في المطبخ حتى للصباح، باش كنعطيو فرصه انه كيذوب جيدا. ونشوفوا التتمه. اذا هنا في الصباح ملي كنحلو عليه كنلقاوه يعني على هذا الشكل هذا. نقدروا نلقاو واحد الحبيبات او حجيرات صغار ديال السكر مازالين كاينين. غادي نشعلوا عليه النار على نار مهيله ونخليوه حتى نذوبوا هذوك الحبيبات ديال السكر جيدا، حتى نحسوا بان السكر داب معنا تماما. بعد ما داب لي السكر وبدا كيغلي على هذا الشكل هذا، غنوضع القطع ديالي ديال الليمون وغادي نسد على الطنجره ديالي وغادي نخليها حتى تصفر، وغادي نقص عليها مزيان على نار مهيله، وغنخليها تقريبا 50 دقيقه ونفتح عليها من بعد. اذا الان بعد مرور 50 دقيقه فكنفتح العسل ديالي كنلقاه صباح الشكل ديالو او اللون ديالو هكذا كما كتشوفوا. وحتى هذوك القطع ديال الليمون كما كتلاحظوا معايا كيوليو كاراميليزي ومعسلين معلكين، يعني هذا هو الدليل او النتيجه اللي كنحصلوا عليها باش كنعرفوا بان راه العسل ديالنا ناجح يعني وراه وجد. اذا هنا في هذه الاثناء الا لقيتوا اللون ديالو فتح من هذا اللون، يعني اقل من هذا اللون هذا، فيمكن لكم غادي تحيدوا عليه الغطاء، ما غتغطيوش وغادي تخليوه يزيد يطيب شويه على نار متوسطه. هنا غادي نضيف معلقه كبيره ديال الجلوكوز، يعني الجلوكوز هذا كيبقى فقط اختياري ماشي ضروري، لانه العسل راه بعد ما الان راه كتلقاوه جاري حيت كيكون ساخن، لكن بعد مرور واحد المده طويله فهو كيبدا يتقال بوحدو. اذا هنا غادي نوضع معلقه ديال الجلوكوز، هذه فقط كتزيد تعطيه واحد القوام شويه ثقيل وكتبقى اختياريه. وغادي نضيف كذلك شويه ديال المسكه الحاره باش كنسم هاد العسل هذا. كنخليه يغلي مده 10 دقائق اضافيه اخرى وكنطفي عليه، يعني الجهد اللي كندوب هذيك المسكه الحره وهذاك الجلوكوز وكنطفي عليه. هي هذه المسكه مدقوقه كنضيفها وكنبدا نحرك جيدا. ما حدو هو يكون خصو يكون ساخن، يعني كما كنطفيو عليه كما كنبداو نضيفوا هاد الاضافات هذه. وكيف ما قلت لكم من قبل فكنعاودوا نشعلوا عليه مره اخرى باش كنحاولوا نذوبوا هادشي جيدا.
يمكن لكم تضيفوا حتى الروح ديال الزهر، راه كتباع في واحد القريعات صغيره. الا بغيتو تزيدوا تنسموا بالزهر كيجي رائع جدا، خصوصا المعسلات. اذا هنا اخواتي كما كتلاحظوا معايا، بعد ما يعني مرات هذيك 10 ديال الدقائق اللي زدت ليه ودابت ليا ديك المسكه الحره، غادي دير لكم واحد شويه بحال واحد الرغوه من الفوق. فيعني عادي هي كدير هكذاك، داكشي باش قلت لكم. زدنا هذاك الوقت وبقينا كنحركوا باش كتذوب تماما. هنا غادي نوريكم واحد التجربه باش تعرفوا بان العسل ديالكم راه ناجح. ناخذ شويه ديال العسل وكنوضعو في واحد الطبق صغير على هذا الشكل هذا، وكنوضع فيه صبعي هكذا على هذا الشكل كما كتلاحظوا معايا الصوره. هو يكون مازال ساخن، يعني كما كنطيبوه ونطفيو عليه كما كنديروا هذه التجربه. الا شفتوا ان داك النقطه ديال العسل كتنزل ثقيله على هذا الشكل هذا، عرفوا ان العسل ديالكم ناجح. الا شفتوها كتهبط يعني جاريه، عاودوا كملوا ليه الطياب شويه. اذا هذه هي النتيجه النهائيه. هذا هو القوام ديال العسل اللي خاصنا نحصلوا عليه في الاخير على هذا الشكل هذا. وبالنسبه يعني هذا القوام هذا راه كنحصلوا عليه حتى كيبرد لنا العسل جيدا، يعني بعد نهار كامل. بالنسبه لتحضير المعسلات فما تستعملوش العسل حتى تدوز يعني واحد يوم او يومين هكذا، كنتاكدوا ان العسل ديالنا ناجح وما كيتغيرش. اذا هذه هي النصيحه اللي غادي نعطيكم. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوه وينجح معكم. نمروا الان نشوفوا طريقه تحضير الحلوى. اذا بالنسبه للمقادير ديال الحلوى الشباكيه، غادي نحتاجوا كاس من السمسم او الزنجلان اللي كنحمروه قليلا في مقلاة وكنطحنوه جيدا في الاله الكهربائيه. عندي نصف كاس من الزبده اللي كندوبوها في واحد الكاسرونه صغيره وكنخليوها حتى كتنشف جيدا من الماء وكتعطينا هذا اللون هذا، وكذلك النكهه ديال البندق. عندي نصف كاس من الزيت، نصف كاس من ماء الزهر، دائما القياس بالكاس ديال العنبه. غنحتاج كذلك قليل من الملح. عندي معلقه صغيره من القرفه تكون ممتلئه، معلقه كبيره ممتلئه من النافع او الشمر اللي حتى هو كنحمروه وكنطحنوه جيدا في الاله الكهربائيه. غنحتاج قليل من الضامه ديال الزعفران، اللي عنده الزعفران الحر يمكن ليه يستعملو، واللي ما كيتوفرش عليهم يمكن ليه يستعمل قليل من الكركم باش نعطيوه لون. قليل من المستيكه، معلقه كبيره من الخل، وغادي نحتاجو قليل من الماء باش غنعجنوا العجينه ديالنا. وبالنسبه للدقيق الابيض غنحتاجو 500 غرام. نمروا الان نشوفوا الطريقه. اذا اول شيء كنغربل الدقيق ديالي جيدا، كنضيف عليه الملح، يعني واحد راس معلقه او قليل جدا، واحد القبصه. كنضيف معلقه صغيره ممتلئه من القرفه. القرفه من الاحسن تكون جديده هكذا، تعطينا واحد النكهه رائعه. حاولوا ما تكثروش القرفه باش ما يجيش يعني الطعم ديالها طاغي لينا في الحلوى. كنضيف معلقه كبيره ممتلئه من الشمر او من النافع اللي كنحمروه من قبل في مقلاة وكنطحنوه جيدا في الاله الكهربائيه وكنغربلوه، عاد كنوضعوه مع العجين. كنضيف كذلك الكأس ديال السمسم او الزنجلان حتى هو محمر ومطحون جيدا. ويستحسن بالنسبه للزنجلان ان احنا نطحنوه وهو باقي سخون. كنخلط الكل جيدا غير بالاصابع على هذا الشكل هذا. وكما لاحظتوا معايا في العجين او في المقادير فانا ما استعملتش البيض، لان البيض كيعطينا واحد الرغوه ملي كنكونوا كنقليوه في المقلاة، صعيب جدا خصوصا على المبتدئات. وما استعملتش كذلك الخميره، لا الخميره الحلويات ولا خميره الخبز. هنا كنضيف الزبده وكنضيف الزيت. بالنسبه للزبده والزيت فما تحاولوا ما تكتروش، يعني ما تفوتوش هذاك نصف كاس، يعني حاولوا تحترموا القياس باش ما تجيكمش ميدمه او العجينه تجي دهنيه. هنا كنحاول نخلط بالاصابع ديالي، كندخل هذوك الدهون في الدقيق على هذا الشكل هذا. الان غادي نضيف معلقه ديال الخل، معلقه كبيره، وغنضيف كذلك نصف كاس هذاك اللي عبرنا فيه الزهر. ضفت فيه القليل من الزعفران الحر كما سبق لي وقلت لكم، يمكن لكم تستعملوا حتى قليل من الكركم او الخرقوم. كناخذ القليل من الماء وكنبقى نعجن حتى كنحصل على عجينه تكون متماسكه، يعني ما تكونش ثقيله او قاصحه وما تكونش جاريه.
هنا ضفت المستكه او المسكه الحره اللي كندقها مع القليل جدا من السكر حبيبات. بعد ما غنعجن العجين ديالي غنحاول ندلكو جيدا وغنحتفظ فيه بلاستيك مده 30 دقيقه باش ترتاح لينا. اذا الان بعد ما ارتاح العجين ديالي مده نصف ساعه كنجبدو من الكيس البلاستيكي وكنحاول انني نقطعو على 4 ديال الكرات. كنعاود نردو البلاستيك وكنخليه مده 10 ديال الدقائق وكنعاود نخرجو باش نخدمو به. اذا الان كناخذ القطعه الاولى من البلاستيك وكنحاول انني نطلقها جيدا بالمدلك على هذا الشكل هذا، يعني من هذه الجهه ومن الجهه الثانيه. فهاد العمليه ضروري كنقوموا بها باش كنحصلوا على حلوه شباكيه كتجي هشيشه ومورقه جيدا. الان غادي نطويها مره اخرى كما تلاحظوا معايا على الصوره. فكل قطعه جبدناها كنعملوا ليها هذا الشكل هذا او كنخدموها بهذه الطريقه. هنا كنخدموا وحده بوحده هكذا ما تنشفش لينا العجينه، خاص العجينه تبقى في بلاستيك وفي نفس الوقت خاصنا نسرعوا شويه. انا غنقطع على 3 وكل قطعه غنعاود نطويها على 3 او على 2 على حسب الحجم ديالها. وكنعاود نقادها بالمدلك. الان غادي نبدا نشكل الحجم ديال الشباكيه اللي انا بغيت. الا بغيتها رقيقه او صغيره فغادي نحاول نديرها رقيقه على هذا الشكل هذا. انا الان غادي نشكلها بحجم متوسط، فهذا هو الشكل اللي بغيت تكون عليه الشباكيه ديالي. كندوزها في الورقه او في الاله ديال المعجنات. بالنسبه للرقم فكيبقى كيختلف على حسب النوعيه ديال كل اله. انا دوزتها في رقم 6. المهم ان احنا نحصلوا على عجين رقيق. وكنبدا نقطع 6 ديال الشرائط على هذا الشكل هذا. كما لاحظتوا معايا فانا ما قديتهاش من الجوانب حيت ما تحتاج. كنضغط عليها بالاصابع ديالي على هذا الشكل هذا وكنعاود نضغط من الجهه الثانيه يعني من الجهتين. وضروري كنضغطوا جيدا هكذا ما كتحلش لينا اثناء القلي. هنا لان العجينه مدلوكه ورطبه فضروري كتبدا تلصق. كنحاولوا ان احنا كنوسعوا هذوك الشرائط بالاصابع ديالنا او بواسطه واحد السكين ولا شي حاجه وكنقادوا الحلوه ديالنا على هذا الشكل هذا. اذا الان غادي نعاود معكم مره اخرى هكذا غتشوفوها بشكل اوضح. كنقطعوا 6 ديال الشرائط على هذا الشكل هذا يكونوا يعني ما رقاقش بزاف وما عرضش كما هو موضح على الصوره. وكنبداو نوضعوا واحد فوق الاخر. طريقه بسيطه وسهله جدا بالنسبه للسيدات اللي ما كيستطيعوش انهم يشبكوا او كيلقاو صعوبه في التشباك، وكذلك بالنسبه للاخوات اللي هما ماشي من المغرب فهذه طريقه سهله جدا باش يمكن لهم يحضروا الحلوى الشباكيه. طريقه جديده سهله جدا. هنا حاولت انني نديرها شويه كبيره هكذا غتشوفوا حجم يعني او شكل اخر. بنفس الطريقه كنحاولوا نوسعوا هذوك الشرائط اللي في الوسط اولا كنحلوهم هكذا باصابع ديالنا وكنزلوها فوق واحد البلاطو كنخليه وحدانا.
هنا كنحاولوا نقصوا شويه من دوك الجوانب الا كانوا خارجين بزاف، لكن الاهم ان حنا كنضغطوا جيدا بالاصابع هكذا ما تحلش لينا اثناء القلي. كنوضعوها في بلاطو وكنخليوها جانبا، ما كنغطيوها ما والو، يعني ما كنوضعوهاش مازال في بلاستيك، كنخليوها عريانه هكذا كتنشف لينا جيدا وكتجينا سهله، يعني ما كنجيو فين نقليوها حتى كتكون تمسكات ولات مزيانه. غنعاود مره اخرى. اذا الان كنسخنوا الزيت ديالنا جيدا وكنبداو نوضعوا الحبات ديالنا ديال الحلوى على هذا الشكل هذا. النار خصها تكون شويه متوسطه، ما تكونش ناقصه بزاف وما تكونش مجهده. كنحاولوا نقليو الحلوى ديالنا من الجهتين في نفس الوقت، ما كنقليوهاش بزاف هكذا. ها كنحصلوا على واحد اللون يكون ذهبي. هاد الشكل هذا اللي وريتكم كما كتلاحظوا معايا شويه صغير على الاشكال الاخرى اللي حضرت معكم. كما كتندخلوها للزيت فهي كتنفخ على هاد الشكل هذا، كما كتلاحظوا الشكل ديالها كتجي رائعه جدا. كنقليوها حتى كنحصلوا على لون ذهبي، ومن بعد كنوضعوها كنقطروها ونوضعوها في العسل اللي كيكون بارد، لان مباشره ملي غنديروا فيها الحلوى سخونه فهو غادي يسخن. وبالنسبه للعسل فكنحاولوا ما نوضعوش المغرفه لداخل او ما كنضغطوش عليها من الفوق لانها كتكون هشيشه وتقدر تكسر، فقط كنصبوا عليها العسل غير من الفوق وكنقطروها. اذا النتيجه النهائيه هي هذه. كما كتلاحظوا العسل اللي حضرت معكم كيجي رائع جدا ولذيذ. وبالنسبه للحلوى فكنزينوها بالقليل من السمسم اللي كنحمروه من قبل، وكنزينوها على هذا الشكل هذا. كتجي رائعه جدا وهشيشه كما كتلاحظوا معايا، مرقه كتذوب في الفم. كنتمنى ان شاء الله وصفه اليوم تنال اعجابكم وتجربوها بالصحه والراحه، وما تبخلوش عليا بالضغط على زر لايك. وكذلك اذا كنتوا اول مره كتزوروا قناتي فما تنساوش انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس، هكذا غتوصلوا بجديد وصفاتي. كما ادعوكم للاشتراك في قناتي الاولى باسم شهيوات ندوجه، هكذا غادي تعرفوا على المزيد من الوصفات الشهيه. نتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل بحول الله. الى اللقاء.